غادي ندير لكم geste واحد. دارت بعين واحدة والحمد لله. شوف، كاينه حاجة نقولها، اولا اهدي هاد الميداليه الذهبية لبابا اللي راهو في l'hôpital وخليته وراني نضرب على جالو. C'est ma dernière année. بابا، على بالي بلاك تشوف فيا، je t'aime papa، je t'aime وربي يشافيك. ماما، ماما، je t'aime. الحمد لله، نحمد فيه، نحمد ربي ونشكره. ال huitième درتها في بلادي الجزائر يا رجاله.